في عيد الفطر المبارك تقصد الكثير من العائلات الجزائرية محلات للألبسة قصد شراء كسوة العيد. العينة كانت من محلات بيع ألبسة الأطفال بعين توتة، أين يقف الباعة على وضع أسعار مناسبة ترضي الزبون وتدخل بها البسمة على وجوه الأطفال. عندنا ثاني عندنا الروبة تلبس من عام حتى 5 سنوات، كما راك تشوف بال gilet jean 200 ألف سعر bon prix 200 ألف. كما راك تشوف هذيك اللي فوق بال manteau، هذيك فيها من 4 سنين حتى ل10 سنوات، درنا لها 450 تخفيض. هادو كامل دايرين فيهم تخفيض. باش ال nouveau-né يبدا من شهر 24 شهر. عندنا l'ensemble كما راكم تشوفوا، هذا كامل سلع مستورده صنع تركي، درنا له 150 الف كامل 3 pièces. عندنا ثاني من تاع nouveau-né، هادو كامل درنا لهم 130. هادو تاع nouveau-né تاع سلع تركيه، كامل السلع دي مستورده. الألبسة بالنسبة لنا هنايا، الأسعار العام هذا خير من العام الماضي، ولا الإقبال الكبير على الملابس المستوردة أكثر من الملابس المحلية. الطفل الصغير هنايا يقدر يكسي ب 150 ensemble. كان عندنا ensemble تاع عيد ب 150 الف يكسيه. الإقبال على اقتناء الألبسة المستوردة أو المحلية يشهد بعد الإفطار حركية كبيرة عكس الفترة الصباحية، خاصة إذا كانت هناك تخفيضات مغرية في الأسعار. الناس تبان لي أنا تبغي تخرج في الليل، ايه كي تعود فاطرة ويقدروا يشوفوا براحتهم ويدوروا براحتهم، وكما نقولوا في الليل تبان لي خير من الفترة الصباحية. مع اقتراب فترة العيد ندير انايا تخفيضات، انا ندير التخفيضات دي تصل حتى 50%، حتى 50%. كاين سلعة ندير لها تخفيض حتى 50%. هذا ويبقى للزبون رأي في أسعار هذه الملابس حسب جودتها ونوعيتها التي تتماشى مع قدرته الشرائية. والله رحمة ربي، يعني عين توتة هنا ما شاء الله، والله غير كاين حوانت ما شاء الله، يعني في السما تقريبا partout الاسعار يعني السما في متناول الجميع، وكاين يعني ما شاء الله كما نقولوا الاسعار surtout في البازار تاع ابو اسحاق هذا ما شاء الله. انا السما واحد من الناس ديما نشري منه، يعني السما خير من العوام اللي فاتوا، السما اسعار ما شاء الله، يعني الحمد لله. ما شاء الله، يعني كسيت الاولاد، كسيت العائله، يعني والله يعني ما كيما نقولوا الاولاد صغار ما سما ما فاتش هكا المليون 1200، الحمد لله. العام تاع السنة الاسعار منخفضة حبيبي، طايح ال prix شوية على العام اللي فات، طايح بزاف بزاف. مثلا ماشي هي الحاجة اللي كاين عندك السروال، عندك التريكو طايح ال prix تاعو ب 40 ب 50، طايح ال prix السنة. حاجة تكون مليحة مليحه، لازمك 800 حتى المليون. كما نقولوا حنا طفل الله يبارك السيتي وشحال يعني نحدد له؟ واحد 700 800 تكون، بصح كي تكون حاجة كيما نقولوا حنا ماهيش غالية بزاف، الواحد ال 500 600 تقدر تشري. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.